السؤال الأخير في رسالة سالم العزب مشولي يقول: إذا جاءنا رجل مظلوم أخذ حقه من أرض أو ما أشبه ذلك، يريد أن يوكلني، فإنني لا أتوكل حتى أجمع بين الطرفين المتنازعين لأصلح بينهما، فإذا لم أنجح في الصلح فإنني أقبل الوكالة وأتقدم إلى المحكمة الشرعية وأبقى مع الشخص المنازع في المحكمة لمدة سنة أو سنتين حتى يحقق الله العدل. ثم يقول: أنا أستلم من الرجل الذي وكلني مصروفاتي اليومية وأخذ بعد ذلك دراهم بعد نهاية القضية، فهل يجوز لهذا العمل أم لا؟ لا بأس أن يقبض الإنسان أجرا على ما يقوم به لغيره، فإذا أخذ الإنسان مصاريف عمله التي يؤديها وبعد ذلك بعد نهاية القضية يأخذ أجرا فلا حرج في ذلك كله ولا بأس به إن شاء الله. وإنما على الإنسان أن إذا تولى الدفاع عن الآخرين والخصام عنهم أن يتقي الله سبحانه وتعالى، فإن شر الناس من ظلم الناس للناس، والله أعلم.